والآن مع شاعرنا المبدع الأخ الفاضل هاشم العايدي، فليتفضل مشكورا. منهج حسين التعايش والأمان، أنا ماخذ منه كل تربيتي. الترافن شتلت بروحه خضار، والتعصب عمره ما طبيتي. احنا مشتركين بالدم والعراق، يكفي نيتك تصطلح وينيتي. الخلاف نبذه ونوحد الصفوف، وتبقى اخوي وبيك رافع صيتي، وتبقى اخوي وبيك رافع صيتي. الحفل الكريم، الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قصيدتي هذه أوجهها إلى إمام التكفير والتضليل ابن تيمية وأتباعه المضلين. أقول: والله لو تملك عشر من الضمير كان ما طلعت وجهك للملأ. وجهك مصخم ولك من شف ايديك، ايدك صارت اساس المشكله، ايدك ما عمرت بس الخراب، انت بلوى وبيك دين الله ابتلى. يا نهج هذا تتبعه ويا شذوذ، خلينا نتناقش بصلب المساله. انا نهجي يوجب بحقن الدماء، انت نهجك قل لي من يا مهزله. انا نهجي يوجب بحقن الدماء، انت نهجك قل لي من يا مهزله. ابن تيميه شو وقت سويته شيخ وصار علامه ويحل كل معضله؟ شيخك الاسلام من عنده بريء، غده شيخك بالعلم نستأصله. خادمك. انا نهجي يوجب بحقن الدماء، انت نهجك قل لي من يا مهزله. ابن تيميه شو وقت سويته شيخ وصار علامه ويحل كل معضله؟ شيخك الاسلام من عنده بريء، غده شيخك بالعلم نستأصله. قل لي يا دين الفتى بقطع الرقاب، قل لي يا دين الفتى بقطع الرقاب، وهذا يا قرآن انت ترتله. وين عن نهج التعايش والسلام ودين ابو الزهراء واصحابه وهله؟ امه الاسلام مضمون الامان، هذا يا اسلام انت تمثله. انت اسلوبك ونهجك تدري وين؟ الك وي فرعون مرتبطه الصله، والدناء اللي بيك موجوده بقريش، شلون قطعوا عن النبي حتى الفلا؟ شلون طعنوا بالوحي وهو الامين، وطعنوا بقران بيده منزله. انت يا تيمي الك اسوه بيزيد، كل من يخالف نهجكم تقتله. اللي يذبح بهذا الزمن طفل الرضيع هو نفس الحاربك طه بدر، واللي يفجر قبه لو ينسف ضريح هذا جد العاص لو عم الشمر. لأن نفس المنهج ونفس السلوك، نهج تهجير وقتل منهج كفر. اسمعني يا تيمي أوجه لك كلام وما أطيل الحكي وراح أنا أختصر، راح أفضحك بالدليل وباليقين، من الدليل العلمي وين المفر. أحسن الله إليك. خادمك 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 خادمك. اللي يذبح بهذا الزمن طفل الرضيع هو نفس الحاربك طه بدر، واللي يفجر قبه لو ينسف ضريح هذا جد العاص لو عم الشمر. لأن نفس المنهج ونفس السلوك، نهج تهجير وقتل منهج كفر. اسمعني يا تيمي أوجه لك كلام ما أطيل الحكي وراح أنا أختصر، راح أفضحك بالدليل وباليقين، من الدليل العلمي وين المفر. أنت كافر قطعا وماكو شكوك، أنت منحط يا لإلهك من حجر. راح أختم واختصر من الأخير، روح طم روحك وسوي لك قبر، وخلي عارك يندفن يا ابن الشذوذ، لطخ بالتاريخ اسمك والفكر. لا تخب التاريخ اسمك والفكر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.